انا كمتفرج، انا مدرب، معنا مهما كانت النتائج وكذا، المدرب تقيم معناها النتائج نتاعو. هنالك ادارة تقيم عمل المدرب وقادمين على كل شيء، معنا ماناش فوق المحاسبه، ماناش فوق معناها التقييم هذا، قادمين، لكن نحبوا نخدموا في ظروف احنا اللي نشوفوا فيها مصلحة النادي ككل. يعني انا نشوف من المستحسن كل ما تصير contre-performance الا وتتعالى اصوات التهديم. راهو التهديم سهل والبناء صعب. les critiques constructives مرحبا به، مرحبا به من كل، في كل المجالات، في كل كذا. ولو انا ما ندخلش ياسر على les pages، pratiquement ما عندي حتى page، لا، mais تجيني des échos كذا، مرحبا يعني بال les critiques، بالانتقادات اللي باش تصب في خانه يعني مصلحة الفريق، مرحبا بها. يعني نتقبلوها من طرف، نحكي على الامور معناها الفنية مثلا، من طرف اي شخص ما عندنا حتى مشكل. لكن اللي حز في نفسي كونه يعني الوضع اللي فيه شبيبة القبائل، راهو هل الحاجات اللي تصير من حين لاخر وقت النتائج تسوء ما تخدمش مصلحة النادي. les gens، les sympathisants منا ومنا، راهو شوف، في الاخر بالكل ما فما حتى شخص يخرج رابح، ni vainqueur ni vaincu. اتهنى، par expérience فما حتى شخص يخرج رابح، ni vainqueur ni vaincu. ما نحبوش الشبيبة تكون une victime لهذه الحاجات هذه. فانا نكون ننظر نظره باهيه، ايجابيه، surtout positive، نخليه الفريق يخدم في راحة اكثر، في معنويات مرتفعة اكثر، في التفاف اكثر. بطبيعة الحال ماناش فوق المحاسبه، ماناش معناها ضد مع الانتقادات مع، لكن يعني كونه تكون اشياء يعني des règlements de compte اللي تخلي الفريق يتراجع للوراء في كل مره، هذا راهو ما يخدمش مصلحتنا كفريق. on reste derrière l'équipe en fin de saison، معناها on fait le bilan ونشوفوا، لانه الوضع ماهوش راهو وضع سهل، سواء كان الادارة اللي كانت القديمة او الادارة هذه، الناس كل خدمت في صعوبات كبيرة والصعوبات مازالت متواصله. وهذا هذا اللي حاجتي به هو كونه احنا في طور معناها نقولوا احنا نبنيو في حاجه، نحاولوا ما نهدموش، نحاولوا نكونوا ايجابيين ونساهموا في البناء هذا. يعني المطالبة والتقييم يعني حاجه مطلوبه، حاجة مطلوبه.